فريق شبيبة القبائل. أهلا وسهلا بك كسيلة بوعالية، مرحبا بك معنا. في البداية نهنيوك بمناسبة الخطوبة تاعك، قولوا لك كل شيء مبروك ومرحبا بك معنا في هذا الحوار الحصري الخاص بقناة الشروق. Bonjour، السلام عليكم، مرحبا بكم عندنا et ça fait un grand plaisir اللي نشوفكم. ان شاء الله تجوز émission كما لازم الحال ان شاء الله. ان شاء الله. كسيلة بوعالية، مرحبا بك، شكرا جزيلا لك. في البداية نبدأ بنهاية الموسم، موسم كان شبيبة القبائل، موسم في ملعب جديد اسمه ملعب المجاهد الراحل حسين آيت أحمد، موسم عرف عودة شبيبة القبائل إلى مصاف الكبار بتحقيق المرتبة الثانية المؤهلة مباشرة إلى دوري أبطال إفريقيا. الفرحة كانت كبيرة بتيزي وزو، أليس كذلك؟ Bien sûr، كي تشوف la fin saison اللي درناها، surtout la phase retour complète، تحس باللي y avait un changement radical sur tous les plans. حسيتهم des joueurs واحد اخرين، motivation واحده اخرى، عقليه واحده اخرى. هذه اللي خلتنا نعطيو واش كاع عندنا في la phase retour باش نصوفيو la phase aller، parce qu'on était un peu perturbés، ما بديناش مليح، y avait des hauts, des bas، mais avec la détermination تاع les joueurs اللي خلاتنا نصوفيو la saison تاعنا ب deuxième place minimum، parce que لو كان كنا بهذيك العقليه début saison قادرين نكونوا champion de l'Algérie في à l'aise، mais ce n'est pas trop tard. حنا درنا اللي علينا و كنا motivés. C'est des joueurs jeunes la plupart، la moyenne d'âge تاع l'équipe titulaire c'est 24 maximum. On était motivés بزاف باش نصوفيو la phase aller، surtout كملناها ب deuxième place. بالك كاين اللي شافها فرحه كبيره، يقول لك فرحوا ب deuxième place و c'est un titre ليهم. Non، c'est juste la réaction اللي درناها، شغل فرحنا بالخدمه اللي خدمناها. On était كيما نقول لك comme des soldats في ال terrain، في les entraînements à jour. تعبنا بزاف مع les entraîneurs، بيناتنا les joueurs، avec tout le monde، staff administratif، staff médical surtout. فرحنا بهذه الحاجه حنا. والفرحة كانت كبيرة في فريق شبيبة القبائل. كنت تقول لي الآن أنه الأهداف كانت مسطرة، فرحنا كي حققنا الأهداف اللي سطرناها بعد مجهودات كبيرة في فريق شبيبة القبائل. خليني نطرح عليك سؤال مباشر، مباراة شبيبة الساورة كنتوا قادرين تفوزوا بها؟ وإذا فزتوا في مباراة شبيبة الساورة كنتوا قادرين تلعبوا على لقب البطولة، أليس كذلك؟ Justement، match تاع الساورة، انا personnellement كي دخلت ال terrain دخلنا ب la confiance، حبينا نفرحوا الشعب. Stade archi comble، كاين كلش في بلاصتو. حنا دخلنا ب la confiance باش نفرحوا الشعب، فرحوا وحدينا. ما باليش واش صرا، بالك l'excès هذاك confiance ولات excès confiance، ولا l'excès confiance هذيك ولات doute، هذيك اللي خلاتنا surtout كي ماركينا، شفيت ماركينا الوالا، حنا ولينا نلعبوا à l'aise، conserver، ولي ما دخلتنا l'excès confiance. N'oublie pas، c'est des jeunes joueurs، راني نقول لك la plupart، كاين واحد ثمانية les joueurs انا الكبير فيهم في ثمانية هادو، راني صغير، راني صغير بصح مع هادوك راني كبير فيهم. كاين يا ربي ثلاثة أربعة les joueurs اللي كبار في l'équipe titulaire، mais voilà، des les c'est des leçons à venir، parce que ال mental c'est très important في ال football، ماشي غير les qualités. قادر تربح ماتش 3-0 تولي خاسر 3-3، كنشوفهم في partout هذه. بكل صراحة كسيلة، كان عندكم ضغط اللقب في تلك المواجهة؟ حسيتوا شوية انتم كلاعبين لشبيبة القبائل انه كاين ضغط لقب البطولة عليكم؟ En fait، حنا اللي حاجه اللي ساعدتنا شويه ما نشوفوش بعيد، نديرو match par match. شغل هذه حاجه ساعدنا شويه، même si عندنا شويه ضغط على ال titre. N'importe quelle équipe تكون قريبه لل première place تطمع في خممتوا فيه اللقب؟ Bien sûr تخمم فيه، logique كي تكون قريب la première place، parce que كنا بعاد ب neuf points ولا شحال، عندنا نقرب بشويه بشويه. شغل بديت هذيك ديال la sensation هذيك تاع première place، شحال combien d'années جاز كامل داش titre. Donc n'importe quelle équipe، n'importe quel joueur اللي يكون قريب لل première place يطمع. Voilà، ما عند باش نقول لك ماشي ما امناش، manque d'expérience تاع تلعب دور بزاف. C'est des jeunes joueurs كيما قلت لك، mais malheureusement، enfin ماشي malheureusement، mais deuxième place هادي c'est le minimum ب les efforts اللي درنا في la phase retour surtout. واش جاب لكم المدير الفني الالماني جوزيف زينباور؟ واش عطى ل JSK؟ واش عطى لكم ليكم انتم كلاعبين باش وليتوا تحاربوا فوق ارضية الميدان وتتمكنوا في النهاية من تحقيق المرتبة الثانية؟ ال côté هذا en fait حنا في la phase retour، la philosophie اللي جابها l'entraîneur ساعدت بزاف les joueurs، شغل على حسب la qualité تاع ال joueurs اللي عندنا في l'équipe، la qualité اللي عندنا تاع l'équipe ساعد بزاف، même l'entraîneur تساعدو، شغل كيما ساعدنا حنا l'entraîneur ساعداتو les qualités اللي عندنا حنا في l'équipe، هو وقالها بفم هاد الهضره. donc لقينا une cohésion rapide ساعدتنا الخدمه، وهذا واش خصنا حنا، خصنا عندك la cohésion بيناتنا parce que des joueurs يحبوا يلعبوا ballon، des joueurs صغار vifs. انا تعودت في plan mental، شغل كي تلعب مليح logiquement في راسك تكون à l'aise وما تخافش و voilà، دي الحاجة اللي ساعدتنا بزاف حنا. كان يهضر معكم بزاف ايضا المدرب جوزيف زينباور، خاصة كان يهضر معاك انت بزاف. كيفاش كان يعني كانت العلاقة بينك وبين المدرب زينباور؟ Sincèrement انا وياه relation خدمة برك، نتلاقى في الستاد برا هكاك شغل comme si ما نتعرفوا، ça va ça va، بصح في ال terrain سقساني قال لي est-ce que من joueur، est-ce que من joueur تاع les joueurs اللي تحب نكوريجيك ولا تحب هذاك اللي يخليك هاكا؟ قلت له انا ماذا بيا واحد يكوريجيني، même ندير غلطه صغيرة ماذا بيا نكوريجي les fautes تاوعي. على بيا هو يهضر معايا ويكوريجينا chaque fois، même si حاجة de rien du tout، انا ماذا بيا شغل انا هضرت معاه نحب واحد يكوريجيني، ما نحشمش تكوريجيني قدام صحابي ولا واحد، معليش، l'essentiel انا حاجة اللي تفيد l'équipe وتفيدني انا وداك هو plus important. على بيا كاين courant بيناتنا مليح في ال terrain نتهضروا، voilà. كسيلة، يقال انه جوزيف زينباور صارم جدا مع اللاعبين، واش تقدر تقول لنا عليه؟ En fait هاد ال point، mon point de vue، انا نشوفو ماشي صارم، نشوفو correct كي تكون حاجة obligatoire يكوريجيها في parce que entre les mi-temps ما عندوش بزاف الوقت، عنده يا ربي 15 minutes، في 15 minutes هادي لازم joueur 5 minutes minimum يروبوزي، ما يهضرش بزاف باش يريكوبيري les forces تاعو، ياكل حاجه، يشرب حاجه. tellement ما عندوش الوقت يحب يكوريجي الصوالح بالخف و يوتيليزي واحد la façon، ماشي عيط عليك باش يعيط عليك، وهذاك العياط ينكوراجيك plus. remarqué plusieurs fois في deuxième mi-temps نوليو plus motivés على première mi-temps. انا هذا mon point de vue، نشوفو correct، حاجة اللي تعاون بزاف les joueurs، كيما joueur algérien surtout يسحق motivation، ما يسحقش تكوريجيه ب la façon تعيط عليه ولا تبلاميه قدام صحابو. كاين اللي تفيكسا، كاين اللي تكومبلي، فهمت؟ وهذه الحاجة اللي ساعدتنا حنا.